الحرب العالمية الأولى عرفت حينئذ بالحرب العظمى. هي حرب عالمية نشبت بداية في أوروبا من 28 من يوليو 1914 وانتهت في 11 من نوفمبر 1918. وصفت وقت حدوثها بالحرب التي ستنهي كل الحروب. جمع لها أكثر من 70 مليون فرد عسكري للمشاركة في واحدة من أكبر الحروب في التاريخ. لقي أكثر من 9 ملايين مقاتل و7 ملايين مدني مصرعهم نتيجة الحرب، وتعتبر أيضا عاملا مساهما في عدد من جرائم الإبادة الجماعية والإنفلونزا الإسبانية عام 1918، والتي تسببت فيما بين 50 و100 مليون حالة وفاة في جميع أنحاء العالم. تفاقم معدل الخسائر العسكرية بسبب التطور التقني والصناعي للمتحاربين والركود التكتيكي الناجم عن حرب الخنادق القاسية. تعد هذه الحرب أحد أعنف الصراعات في التاريخ، وتسببت في التمهيد لتغييرات سياسية كبيرة. حرب بدأت أوروبية وانتهت عالمية. أشعل شرارتها طالب جامعي بعد اغتياله ولي عهد النمسا عام 1914 في سيرييفو، والقاتل هو جافريلو برينسيب، وهو من قومي الصربية واليوغوسلافية العرقية من مجموعة شباب البوسنة الذي كان مدعوما من قبل اليد السوداء، وهي منظمة قومية في صربيا. وانتهت بصراع عنيف ل4 سنوات شاركت فيه أكثر من 70 دولة، ومهدت لتغييرات سياسية كبيرة، وكانت وراء ثورات في دول عديدة. وبعد حادثة اغتيال ولي عهد النمسا، وجهت النمسا إنذارا لصربيا في 23 من يوليو تموز عام 1914 تطلب فيه الموافقة خلال 48 ساعة على 10 مطالب. ورغم أن صربيا وافقت على معظم هذه المطالب، إلا أن النمسا عدتها رفضا وأعلنت الحرب على صربيا، وذلك في 28 من يوليو تموز رغم المساعي الدولية لحل الخلاف. وبعد إعلان النمسا الحرب على صربيا، بدأت آلية التحالفات الأوروبية تتفاعل، حيث ناصرت روسيا صربيا وأعلنت الحرب على النمسا لرغبتها في السيطرة على المضائق، ذلك غير استيائها من الأمير الألماني الذي يحكم ألبانيا، والتعاون العسكري بين ألمانيا والدولة العثمانية، مما جعل ألمانيا تعلن الحرب على روسيا في الأول من أغسطس آب 1914، وبعدها بيومين على فرنسا. وفي 6 من أغسطس آب أعلنت الإمبراطورية النمساوية النمسا والمجر حربها على روسيا، وتلاها إعلان فرنسا وإنجلترا الحرب على النمسا في 10 و11 من أغسطس آب. تشكلت مجموعتان، الأولى سميت بقوات الحلفاء الوفاق الثلاثي، ضمت فرنسا وبريطانيا وصربيا والجبل الأسود وبلجيكا، والثانية دول الوسط المركز، مشكلة من النمسا وهنغاريا وألمانيا. ثم انضمت اليابان لرغبتها في بسط نفوذها على الصين والسيطرة على منطقة شانتونغ الصينية، والتي كانت تحت سيطرة ألمانيا، فالتحقت الصين بدورها إلى صف الحلفاء. كان موقف الدولة العثمانية الحياد أولا، لكنها اضطرت للوقوف بجانب دول الوسط في 3 من نوفمبر تشرين الثاني، وذلك دفاعا عن حدودها المهددة من نفوذ بعض الدول من صف الحلفاء.
وتوسعت التحالفات مع اتساع دائرة الحرب، إما طمعا في السيطرة أو رغبة بالاستقلال. وعيد تنظيم هذه التحالفات وتوسيعها مع دخول المزيد من الدول إلى الحرب. إيطاليا واليابان والولايات المتحدة انضموا إلى الحلفاء، بينما انضمت الدولة العثمانية ومملكة بلغاريا لدول المركز. نتيجة للحرب استبدلت الإمبراطوريات الروسية والألمانية والنمساوية المجرية والعثمانية بدول جديدة قائمة على القوميات، وفرضت القوى الأربع بريطانيا وفرنسا والولايات المتحدة وإيطاليا شروطها في سلسلة من المعاهدات المتفق عليها في مؤتمر باريس للسلام عام 1919. كان الهدف من تشكيل عصبة الأمم هو منع حرب عالمية أخرى، ولكن لأسباب مختلفة فشلت في القيام بذلك. الشروط القاسية التي فرضتها معاهدة فرساي على ألمانيا ساهمت في صعود الحزب النازي ونشوب الحرب العالمية الثانية. غيرت الحرب العظمى أجزاء كبيرة من أوروبا والشرق الأوسط بطرق لها تبعات باقية إلى اليوم. أعزائنا، تابعونا في قناتنا الصوت الفريد الوثائقية على اليوتيوب. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد، عندما ينسج الصوت معنى الحرف.